لو عايز تفتح لنفسك أبواب للشغل والسفر والفرص فأنت لازم تكون بتعرف تتكلم إنجليش كويس. الإنجليش خلاص اللغة عامةً ما بقتش بس أداة تواصل، إن أنا باعرف إنجليش كويس هي كانت أول حاجة فتحت لي فعلًا الأبواب للسفر والشغل، ودي episode 3 من سلسلة 30 upgrade في 30 يوم في رمضان، ودي سلسلة باكلمك فيها عن كل الحاجات اللي عملتها عشان أقدر أسافر 18 دولة، وآخد internship واشتغل كمان مع الأمم المتحدة وأنا لسه في الجامعة. في 3 tips هم لما عملتهم فعلًا الإنجليش بتاعي اتطور من B1 وأنا عندي 16 سنة لحد C1 وقدرت دلوقتي وأنا باسافر إن أنا باتكلم بالإنجليش حتى دلوقتي وأنا باتكلم معاكم أنا حرفيًا بافكر بالإنجليش، يعني أنا ممكن أقول الscript ده كله بالإنجليش. أول حاجة بجد إن أنا ما بقيتش مكسوفة إن أنا أتكلم بالإنجليش، أنا عارفة إن هي ممكن تكون حاجة صعبة أو حاجة cringe ما كلهم بيقولوا كده، لا، لأ بجد، بجد عشان أنا دلوقتي باتعلم French وباعاني من الموضوع ده، أنا فاهمة قد إيه أنت ممكن تكون مفكر إن هو صعب وإزاي نتكلم، بس أنت مش هتوصل لمرحلة إن أنت أصلًا تبقى C1 في اللغة، إن أنت تعرف تتكلم فعلًا بطلاقة في اللغة زي ما أنا باتكلم دلوقتي أهو بالعربي وزي ما أنت بتتكلم بالعربي، إلا فعلًا ما تتحرجوا، أنا عايزاكم تتحرجوا عادي جدًا. تاني tip ودي فعلًا اللي فرقت معايا جدًا، إن أنا كنت باحب الفن، يعني أنا باحب الأفلام أوي وباحب المسلسلات وباحب الأغاني، فأنا surrounded كل حاجة حواليّا كده بالفن، بدل ما كنت باتفرج على عربي لأ shifted للإنجليش بقى، وshifted كمان لAmerican English لإن ده الإنجليش اللي أنا كنت عايزة أتعلمه فعلًا للprograms بتاعتي وأنا عارفة إن أغلب الناس بتتكلم بيه وأنا كنت بافهمه، فبدأت أتفرج مثلًا على مسلسلات زي Friends زي The Office How I Met Your Mother اللي هي مسلسلات حرفيًا 10 أجزاء وبيتكلموا الإنجليش بتاع every day اللي في أمريكا، ده ساعدني جدًا، بجد ساعدني أوي، لإن أنا بقيت أسمع كلامهم، كنت الأول باتفرّج بsubtitle بالعربي، وبعد كده بقيت أتفرّج بsubtitle اللي هو الحاجات اللي بتكون مكتوبة دي الكلمات، بقيت أتفرّج بsubtitles بالإنجلش، دلوقتي بقيت باتفرّج من غير subtitle أصلًا، بدل مثلًا ما تتفرّجوا على المسلسل الهابط اللي في رمضان ده، شوفوا بجد مسلسل كويس تتفرّجوا عليه وهينمّي اللغة، ده بالنسبة لي فعلًا ده دور الفن، إن هو بيعلّمنا، أنا بقيت أشوف كل حاجة opportunity، يعني بجد كل حاجة أنا هاعملها it's an opportunity، أنا have fun وأتفرّج على مسلسل، هاتفرّج على فيلم، أسمع أغنية، بس في نفس الوقت نتعلم English. تالت حاجة إن إحنا نحفظ جُمل، ما نحفظش خالص كلمات، وما خدتش كورسات English I never والله I never لإن أنا باشوف إن اللغة دي حاجة بتُكتسب، مش محتاجة إن أنا أدفع فلوس لحد، لأ اتعلموا الجُمل، بدل ما تتعلموا كلمة، كلمة، لأ اتعلموا الجملة فعلًا. المنظومة التعليمية غلط، إحنا بنتعلم اللغة أصلًا بطريقة غلط. تعلم الEnglish فتح لي أبواب أنا ما كنتش أعرف أصلًا إن هي موجودة، بجد لحد دلوقتي في المحتوى الeducational اللي أنا باخده، السوشيال ميديا بتاعتي في العموم أغلبها English، وأنا مبسوطة وأنا باشوف الأخبار دي، مبسوطة وأنا باتفرج على educational content. نفسي بجد أغلب الشباب العربي يكون فعلًا بيعرف English، وبجد أنا فعلًا ما كنتش باعرف English كويس لو أنا عندي لحد 16 سنة، لحد ما فعلًا قررت إن أنا هاطوّر اللغة بتاعتي. أنا عمري ما حبيت الEnglish، عمري ما حبيت أي حاجة عن الEnglish، دلوقتي باعشق الEnglish. بس كده لو الفيديو فعلًا فادك وعجبك ما تنساش تتفرج على series، أنا نزّلت حلقتين قبل كده وكل يوم هاكون بانزّل لكم في رمضان، وافتكر على طول إن خير الناس أنفعهم للناس، فابعت الفيديو ده لأصحابك اللي فعلًا ممكن يستفادوا. أتمنى الفيديو يكون عجبك وما تنساش تعمل لي follow وأشوفك في episode جديدة. باي باي.